أنا دلوقتي موجود في الريبابليك سكوير اللي هو يعتبر وسط المدينة في يريفان، عاصمة أرمينيا. وأنا الفيديو اللي أنا كنت بصوره في التاكسي دوت مع السواق، أنا ما كنتش قادر أتكلم طبعا علشان مش عايز أعمل له إزعاج. هصور دلوقتي عشان الذكرى الريبابليك سكوير. بصراحة المنظر عجبني جدا، والمباني حلوة والنظافة والهدوء يعني، فهنصور مع بعض كده ونشوف. الشمس طلعت، الشمس كل شوية بتغيب وبتطلع،